السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. رضا ولد شينويه فقد السيطرة منين شاف زوج ابتسام باطمه فؤاد قبيبو، مشى لاحد الدواوير المنكوبه وبدا كيتصور فوق الحطام اللي مازال تحت منهم الجثث، اللي مازال ريحه الموت كتفوح في هذيك المنطقة. تيقول لي كيفاش عطاتك خاطرك؟ الناس ميته ومازال ما جابتيلهمش وانت كتصور فوق من هذاك الحطام، زائد انك كتصور ليا بهذاك الصاك. لاش هذاك الصاك وانت كتبان فيه بحال شي وليه شاده الصف على la carte nationale؟ تيقول ليه كون غير كان شي sac d'origine ونقول احو بردات، غير sac copié-collé وداير بيه حاله. فما خلا ما قال فيه، يعني هو كيهضر بحرقه. قال لي كتقولوا حنا ما نمشيوش ما نتصوروش مع الناس، ولكن كيقول وراه خدينا الاذن ديال الناس باش تصورنا وباش نحفزوا ناس وحدين اخرين حتى هما يديروا الخير، ما مشيناش باش نتصوروا فوق الحطام. والله يدير شي تاويل ديال الخير وصافي، هذا ما كان.